36 mille. واه. نروحو للسوق نشرو السروال وشوميز و sac. صباط. نشرو صندال في الصيف، نشرو la crème. ونكرو parasol. نشرو خير. ايه، نشرو parasol. نشرو صح. parasol. les beignets، لاتاي. حماية باش ندو معنا القهوه. إيه. نشرو الفناجيل تاعنا راه مقدم، ال glacière هذيك تاع الماكلة وال glacière تاع الماء. وطابله وكراسه. زيدي نشرو واقيلا porte-monnaie جديد، هذا إيه، صيبورة هذا قديم. قديم. هذا شحال شريناه؟ 40 دورو وقيله. 20 دورو. 20 دورو، اي نقصناه. إيه. اسمع، نقصنا خلاها لنا 10 دورو. يعطيه الصحة، منا نوجه له تحية بالمناسبة. ايه، ومن بعد نروحو نشرو عليه واحد اخر هكا باش ندعموه. طبعا اللي حابين يسقسوا كيفاش حنا نربحوا الدراهم في حياتنا اليومية، سهل بزاف، نديروا فيديوهات في اليوتيوب. وعندنا واحد الجرة نديرو فيها الدراهم يدوبلاو. نلايمو ونخدموا، نخدموا بزاف صوالح، نخدموا في التيك توك، نخدموا في نكوبليو الانستغرام. هذه 10 mille مع 20 mille يخرجوا لنا 10 mille. voilà، يعني سهل بزاف كيفاش ديروا الدراهم، وهاد الصوالح رزق سبحان الله، كاين اللي هو قاعد تجيه الدراهم كيما حنايا هكذا. كاع ما نعرفوش كيفاش حتى نلقاو عندنا 46,000. يا هذا واش حبيت نقول لكم، قولوا الله يبارك، قولوا ما شاء الله، ربي يزيد في رزقنا وربي يرزقكم كما رزقنا. voilà، ندعو ربي ان شاء الله تولوا مرافيه كيما حنايا. 1000، 1000، 2000، 2000، 10,000، 10,000، 20 mille، هذه 46,000، باش نديرو بها؟ عندك 46 mille. واه. نروحو للسوق نشرو السروال وشوميز ميز. و sac. صباط، صندال، صندال، ما نشروش صباط انا في نشرو الصيف. صندال راه في الصيف. وبوركيني باش نروحو نبحرو به. déodorant و كاش fond de teint هكا في الطريق، fond de شوية teint. مكياج. ونكرو parasol. ونشرو la crème، راه في خاطري la crème. ونكرو parasol. نشرو خير. ايه، نشرو parasol. نشرو صح. parasol. سيدي. les beignets، لاتاي. إيه، نشرو حماية باش ندو معنا القهوة. إيه. نشرو الفناجيل تاعنا راه مقدم، ونشرو هذيك ال glacière هذيك تاع الماكلة وال glacière تاع الماء. وطابله وكراسه. oui، زيدي نشرو واقيلا porte-monnaie جديد، هذا صيبورة إيه، هذا قديم. قديم. هذا شحال شريناه؟ 40 دورو وقيله. 20 دورو. 20 دورو، اي نقصناه. إيه. اسمع، نقصنا خلاها لنا 10 دورو. يعطيه الصحة، منا نوجه له تحية بالمناسبة. ايه، ومن بعد نروحو نشرو عليه واحد اخر هكا باش ندعموه. طبعا اللي حابين يسقسوا كيفاش حنا نربحوا الدراهم في حياتنا اليومية، سهل بزاف، نديروا فيديوهات في اليوتيوب. وعندنا واحد الجرة نديرو فيها الدراهم يدوبلاو. نلايمو ونخدموا، نخدموا بزاف صوالح، نخدموا في التيك توك، نخدموا في نكوبليو الانستغرام. هذه 10 mille مع 20 mille يخرجوا لنا 10 mille. voilà، يعني سهل بزاف كيفاش ديروا الدراهم، وهاد الصوالح رزق سبحان الله، كاين اللي هو قاعد تجيه الدراهم كيما حنايا هكذا. كاع ما نعرفوش كيفاش حتى نلقاو عندنا 46,000. يا هذا واش حبيت نقول لكم، قولوا الله يبارك، قولوا ما شاء الله، ربي يزيد في رزقنا وربي يرزقكم كما رزقنا. voilà، ندعو ربي ان شاء الله تولوا مرافيه كيما حنايا. شكرا على المشاهدة والى اللقاء.